الصحراء التي تغني بصوت غريب. في الصين توجد صحراء تدعى صحراء مينغ شال. ناس يسمعون منها أصوات تشبه الغناء أو الطبول أو الرعد والأغرب. لا يوجد أي مصدر واضح للصوت. بعض العلماء يقولون إن الرمال تتحرك بطريقة تولد هذه الأصوات. لكن حتى الآن ما في تفسير نهائي. هل هي مجرد ظاهرة طبيعية؟ أم هناك شيء غامض تحت الرمال؟ صوت الرمال الذي حير العلماء والمسافرين. اضغط لايك واشترك وفعل الجرس، لأن الغد يحمل ما هو أغرب.